الله يعطيه خيرك ان شاء الله. طبعا جانا بنغير الكتاوت تحت الشغل الاول هذا كله بيطلع برتب له الشغله كامله. عنده عدسات ليد تطفي تشتغل في بعض المشاكل، برتب له الشغله ذي كامله، برتب على كتاوت نيسان وان شاء الله نضبط له الشغله ان شاء الله. الشغل القديم كله كامل.